يلا الفيديو جا تحبس. واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في اليوم. في هذا الفيديو غنكون شوية متخربق منوع. شوفوا 10:30 ديت ولدي دابا l'asilo وجيت منعوش لكم. تمشيت نيت بمعنى الكلمة من 8:30 وانا تنتمشى، من 8:30 وانا تنتمشى. حاضيني خاصك تمشي خاصك تمشي خاصك تمشي خاصك تمشي. انا راه اليوم ساليتي. المهم هي خايبة عندي صعيبة ملي تنجي في الطوبيس تنتمحن، لحقاش خاصني نمشي نجيبو في الطوبيس. دابا المشكلة نمشي نجيبو فوق البيكالا، كاين مع الاسف عجزت وما ديتو فوق الكروسه وخليت الكروسه. ما علينا البنات، المهم غنشارك معكم اليوم. غندي ندخل غندير ليا واحد العومه، واخا مع الاسف بوحدي، ما كاينش اللي يحك لك لا اللي ظهرك ولا يعاونك ولا يوقف ولا يشوفك عاد داك واش تسخفي ولا ما تسخفيش. هي الكوكو. الو راه قلت قبل ما تدخلي. دابا انا دار ليا الكوكو هذا الراجل. قلت زبدة قبل ما تدخلي الدوش غندير يا اختي شوية المرقه، تشهيت مريقه، واخا مع الاسف ما عنديش الخبز اللي هو خبز عادي. نجبد هذا الخبز اللي مدايرينه بحال مقطع صافي. هادي واحد شوية ديال الدجاج، غندير مريقه بالدجاج. نمشي ندير المرقه بطاطا والخضره مخلطه. المهم غنردها بالزربه، قزيبر. خاصني نمشي للكيكه. خاصني نمشي للكيا باش نجيب هذوك الميكات اللي تيتخشاو في البطاطا. صافي البنات هادشي اللي كاين. المهم ما عرفتش شنو غندخل دابا نضرب واحد الحكة. دابا غنرد الغدا نخليه يطيب شوية، طنطو الدجاج راه بالزربه تيطيب والخضيره بالزربه طيب. دابا راه 10:30 نسالي على خاطري اليوم ما غندير لهم والو، غنديها عظامي. اش خصني بزاف عييت. دابا اليوم الخميس، غدا الجمعة، غدا تنقول غندير واحد الكسكسو بحال بيش خلي واحد. الو راه قلت لهم نوض اليوم، لحقاش غدا واقيلا ما غاديش ندي ولدي l'asilo، نخليه هنا. الا صباح الجو كيما اليوم ما غاديش ندي. قريعه المهم البنات غندير خضرة، غندير مرقه مخلطه طيبة وبصله. في الحقيقة كنت بغيت ندير عرفتوا شنو مشهيه يا زبيده، مشهيه وليت عاد شهية. دابا جاتني على الخيار. السيمانة الجاية غناخذ شوية ديال الغلمي، عرفتي مشهيه ديك القرعة الخضراء طويلة اللي تدار مع قرعه سلاويه سميتها، ياك بغيت نديرها مع شوية ديال الغلمي. مشهيه يا اختي ديك المريقه ديال الغلمي مع القرعة، ما نعاودش لكم السيمانة دابا وانا تنتشهى فيها. بارد. المهم البنات غنزرب على هادشي نردو. باش ندخل نعوم، لحقاش دابا بزاف تولي 11، خاصني ناخد ساعة ولا ساعة ونص شوية يعني ونشف شعري، لحقاش كاين البرد. صافي غنخرج من الدوش نتغطى نمشي نجيب ولدي. OK البنات، شوية ديال السكينجبير، يلا بغيت ما نطولش الفيديو زعما. شوية ديال الخرقوم، الملحة، بزار، الزيت ودرتو. غندير واحد العريس ديال واحد جوج ديال عصير سيدنا موسى، غنديرها في كلشي. وغندير واحد عيشه عويد ديال القرفه، ما عرفتش واش حامله تاكل القرفه ولا هما اللي تلقاها قتله. واحد القبيصه ديال التحميره، واخا راه ماشي تحميره ديالها كاع ما تتحمر. صافي شعلت عليه هادشي، غنسد عليه دابا ونخليه يطيب ونمشي اختي زين زرو، نمشي نعوم، حيد عليا نعكز. غنجي دابا السبت والحد، لا ما عملتش اليوم السبت والحد ما يخلوني ندير حتى حاجة، ولا ملي يكون ولدي تندخل الحمد لله يعني تيبقى جالس بوحدو تيخليني ندخل نعوم وسميت، ولكن ديك التشلبيطه بالزربه ما تيخليكش تنبقى دايرة مع البال صراحة، تنبقى دايرة مع البال. Alors تنقول اللهم ملي ما يكونش هو ندخل نعوم على خاطر. صافي نروي شوية. نطيب على قلبي. ومن بعد غنوريكم البنات اشنو شريت. من شريت واحد الحويجات ديال الحمل، عرفتي شحال زوين حويجات راه لبسات، بما اني ما تلبس ما والو زعما كاينه فهمتي الحال سخون، غيبدا يسخن الحال، فلقيت واحد الحويجات وفيرطه في اكام عجبوني بزاف وخديتهم. هي وحده خلصتها انا، لبسه خلصتها انا، ولبسه خلصتها ليا صاحبتي مسكينه، قالت لي نشري لك cadeau من هادي. فهذا ما كاين. المهم نمشي دابا نحك، مكرهتش ندير la cire راسي في الدار لحقاش بصح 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 بزاف، ولكن غنشوف الا قدرت راه غنشارك معكم حتى la cire ملي نديرها المرة الجاية. اليوم ما نقدرش ندير كلشي، ما نقدرش تعيت باش ما نجيبش هذيك اللي تتحب فوقاش نحط التليفون. البنات ها هو الغدا طاب، حطيت ليا عرفتوا، خرجت سخفانه تنقفقف ضربتنيش بواحد العومه ما نعاودش ليكم، بقى كاع ظهري اللي ما لقيت كي ندير لي، درت لي هذيك الصمته اللي ندير الظهر. انا تنعرق الخبز، ولكن خاصني ناكل الخبز قليل. الصباح بعدا كنا فطرت بداك الخبز ديال النخاله، ماشي حتى خبز، هذاك البسكوي ديال النخاله صافي. ايوا دابا نتغدى ونتكا واحد شوية، نتكا ما غاديش نعس، لا نعس غنوض مريضه، نجلس نتسرح شوية على من نشوف ليا شوية شعري بالفوطه ونوض نشفو. كنت لكم الدار ما غندير فيها والو، داكشي الاساسي هادشي فين غناكل سميتو، ولا غنطرف. الا قدرت نحيد الحوايج، نحيد الماعن من الماكينة وندير الماعن اخرى، ما نقدرش نخليهم حتى هادشي صافي. عرفتو لبست حوايجي وقلت نخرج نمشي نجيب ولدي، سدتني الخلعة. عرفتي بدات يضرب الرعد والضو والجو ولا حالته حاله. دابا غنهبط هادشي، عيطت على راجلي قلت ليه جي. نمشيو نجيبوه بالطوموبيل، حقاش مقدرتش نمشي نجيبوه بالطوبيس. هادشي اللي اختي اللي ولينا تنسمعو. عرفتو ضرب البرق من هادشي بوك اللي ولينا تنسمعو ولا شفنا. يا ربي يا ربي يا ربي السلامة، يا ربي يشدوهم يدخلوهم. ايوا عقولوا لي من شي كتاب، راه ما عرفتش. انا عرفتي جاتني بكا، بديت نبكي وحبستها. شو حالتي، شفت شعري بغيت نشارك معكم داكشي اللي بغيت نشارك معكم. شوفوا شتا دابا والرعد، وانا اللي زغبني الله مع دايرة ال bloc على حساب ولدي هنا اللور. ركبت اللور على اساس نصحاب راجلي دابا غيوصل الساعة، ال train وقف بيه قال لي 20 دقيقة عاد يتحرك، وقع شي عطاب ولا ما عرفت شنو. زعما شي حوايج يوقعوا بعض المرات تبقى انا تنبقى نشوف، تنبقى حالة فمي وغنشوف ولا تنبدا نبكي. هادشي اللي عطا الله. انا من الصباح من البارح تنقول ما نديش ما نديش ما نديش، اش داني نديه، ملي يكون عندي شي احساس بحال هكا ما نبقاش نديه. عرفتو ناري تيضرب واحد الرعد واحد الرعد والدار تتزعزع، جوج مرات ولا ثلاثة تيضرب هذاك البرق، عجبكم الدار تتزعزع. او دابا تبلوك، دابا شتا خدامه تبلوكات تسد عليا الباب، خاصني نقز لقدام. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا ربي السلامة يا ربي السلامة. نشوف كي ندير نحل عليا الباب. لا جاوب عرفتي بدا تيطيح التبروري. يا ربي السلامة، عندك يجينا بحال داكشي اللي جا لدبي. اش هادشي اش هادشي اش هادشي ولا واقع في الدنيا. بنات بغيت نوريكم اشنو خديت من بيبكو. خديت شي جوج وثلاثة بياسات جات 8 يورو scontrino. خديت هذه لولدي لحقاش خديت ليه وحده العام اللي فات، عرفتوا شحال زوينين وساهلين وتيتبلوكيو. ما نعاودش ليكم دابا ملي غيشوفك. وزدت مقابط دابا مع الصيف تنشرب برا. وخديت ليا شي حوايج على حساب الكريشه حمقوني، غنشاركهم معاكم. وهنا البنات غنشارك معكم هاد الكومبليات باش نصبنهم ان شاء الله يسخن الحال نلبسهم، حقاش دابا بدا البرد. هادي البنات الصايه ما عرفتش شنو نوريهم لكم ملبوسين ولا نوريهم لكم غير هكا. غنلبسهم باش يبانوا لكم مزيانين، غنلبسهم. المهم البنات هذا هو نقول لكم بلي ولا اول لبسه. المهم كانت دايرة 30 وانا خلصت ليها ما كاملاش 20. المهم تجي بحال هكا، فيها هاد الفتحة هنا تجي هكا، وعندها هذا هابط. انا دايرة دابا تحت ال body لتحت، ما عرفتش الضو ما مساعدنيش نطلع ال rideau نشوف واش يبان. دابا عاد غيبان واقيلا. المهم تيجي بحال، شوفوا شحال زوينة، عرفتي الصايه، عرفتوا منين زعما لبست الصايات. المهم اليوم كنعرفوا ندوش ونشفت شعري، عجبني بزاف. منين تما لبست الصايه ما عرفتش ملي كانت عندي 15 عام ما بقيت تلبس الصايات. تجي هكا، هادي حتى واحد الكسيوه بالكحل، اما هادي صايه بحال هكا ملي غيبدا يسخن الحال نهبط هادي. نديش على الشندله ديال باربي هكا. عجبتني انا بعدا، عجبتني. اجي نحيدو les couches. المهم هذه هي الاولى. دابا غنوريكم البيسه الثانية، وهذه هي الثانية اللي حمقتني. تجي هكا، هذا السروال هابط وواسع، ولكن راحة راحة نيت اللي على بالي. عرفت السروال واش نديه عند شنو نقصو ولا نخليه. ليا البنات طويل لحقاش ان شاء الله ملي نولد ونتفك غيبقاو، ما غاديش نستعملهم. نقدر نستعملهم واحد المدة صافي وما نبقاش نبقى نستعملهم بزاف. وديك الساعة نهديهم ولا نعطيهم شي حد عزيز على قلبي يكون تا هو تكون حامله ونهديهم لها. وخديت البنات جوج من هادو محلولين من هنا تيجيو بحال هكا. هادو البنات تتلبسيهم وتيعاونوك تهزي الكرش بحال ملي تتقال. انا في ولدي الاول كنت نشوفهم في الانترنت ولكن ما كانتش عندي فكرة، ولكن ما عمري ما اجي نحيدو les couches يعني ماشي شي، ما عمري ما طاحت على بالي نمشي نقلب عليهم وناخذهم. عرفتي كانت كرشي تبارك الله كبيرة بزاف بزاف لواحد الدرجة ما تخيلوش. تيجيو هكا باقي هادي تتكون الفوق بحال هكا. شوفوا تتبان ديال الفورمة ديال الطحيشه. جربتهم عجبوني. انا اصلا عندي الكرش ديالي طبيعية فهابطه ليا شوية، ومع الحمل راكم عارفين تزيد تتقل. خديت جوج فيها جوج لوان، كانت دايرة 20 اورو ودايرين لها 5 اورو، داروا لي مسكونطو. المهم خاصني نصبنهم لحقاش كاع هذوك اللي فهمتي كانوا تيتقيسوا كلهم توسخوا صافي. وخديت هاد ال permis ديال البنات حتى هي دايرة 3 اورو، دايرين لها التخفيض بحكم ملي غيسخن الحال راه انا دابا تنتمحن في الحال. خديت هادي حتى هي دايرة لها 3.50 اورو. هادي permis زوينة ولكن مريحه. وخدينا واحد ملي مشيت انا وواحد صاحبتي خدينا واحد اللبيس، واحد التريكوات عادي simple دايرين 5 اورو. واحد هي خدات واحد، انا خديت واحد داير 5 اورو، هي خدات واحد داير 10 اورو. لواحد البنت صديقه ديالنا داز عندها عيد ميلاد حتى هي ما تتكبر فينا شي حاجة، alors قلنا ناخذ ليها شي حاجة بسيطة بحال هكا باش نهديوها ليها وصافي. يلا نحيدو les couches صافي. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. ها هي راه دازت عليا ملي ضربت هذيك الرعده، تخلعت بزاف، تخلعت بمعنى الكلمة، تخلعت ماشي على راسي هي المشكلة، تخلعت على ولدي. هذا ما درت لكم كلمة، تخلعت على ولدي مسكين. قلت دابا في l'asilo ولا قاعدة الله يستر وقعت شي حاجة. خاصني نحاول، ما خاصنيش نبقى نتخلع بحال هكا. وهذا ما كان، غنهي معكم الفيديو هنايا ونقول لكم تشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي. bye bye، sinon غيجي طويل.